سلام، j'espère راكم بخير. عبالي ما بنتش اليوم، mais غدوه تعرفوا علاش. راني grave فرحانه، جوزت journée بزاف هايلة et غدوه، المهم غدوه تعرفوا علاش. المهم حابين ندير لكم l'unboxing تاع la box de Rivage اللي لحقتني. هضرت لكم déjà على les produits تاعهم، surtout هادي pregnancy stretch mark cream، crème anti-vergetures تاع pour les femmes enceintes. انا قريب تخلص لي، وهذه la boîte deuxième كم بلي كانوا في المعرض، وغدوه يخلص المعرض تاع la pharmacie في Safex، donc راهم disponibles. اللي يقدروا يضربوا طلا غدوه روحوا، كاين promo de moins 10% على كامل la gamme، تقدروا تجربوها، كاين des spécialistes تما. حاجة واحدة اخرى اللي ما على بالهمش، que la marque Rivage عندهم même des produits اللي عندهم l'acné، اللي عندهم des maladies، des problèmes de peau عفوا، donc عندهم بزاف بزاف des. قبل ما ننسى، عندهم même des produits خاصين بلي عندهم psoriasis، donc عندهم gamme spéciale ليهم، وعندهم تاني قلت لكم تاع l'acné. donc على حساب la peau تاعكم، de préférence تروحوا وتشوفوا وهما ينصحوكم واش من produit يخرج على la peau تاعكم. السلام عليكم، واش راكم؟ راكم بخير؟ انا الحمد لله، توحشتكم بزاف. نقول لكم ميرسي على كامل les messages تاعكم. bon، راكم بديتو تشوفوا واش كاين ولا شو صاري. هاي هنا واحد العبد، واحد البنادم، ما فهمتش، نضت الصباح لقيتها في الدار الدور. واش كديري هنا؟ Hi. واش كديري هنا؟ The family is here. Donc voilà، قلت لكم ميرسي على ال messages تاعكم. et البارح ندير لكم unboxing، مأمنوا البارح ما كانتش كاينه connexion، je sais pas علاش، donc ما غاديش ندير لكم unboxing، درت لكم غير تاع Rivage. Après نوريكم. شوفوا، j'ai reçu هاد le petit sac من Guess. شوفوا شحال cute. استنى تيكي نحيه. شوفوا شوفوا شوفوا، trop mignon. حنلبسوا my outfit، نوريكم my outfit. Et قلت لكم صباح ضاقت لي، mais bon فيها خير en tout cas، parce que عندنا programme. Donc تعرفوني انايا شحال نحب كل حاجة تكون في بلاصتها organisée، donc j'ai organisé un programme بزاف شباب. واليوم صباح تخلطوا بزاف عفايس على الكوفيد et tout، كاين بزاف اجراءات. Donc البارح، اليوم صباح تعطلت لنا عفسه، mais غدوه نحكي لكم ب les détails ونفهمكم. Donc yeah، we have to go et see you later. كاينه حاجه، please focus with me pour la promo. La dernière fois درنا la promo غير في le site، donc درنا la promo في le site برك، وهاد المرة درنا la promo في les boutiques برك. Donc voilà، la promo راهي غير في les boutiques، في le site les prix ماهمش en promo، parce que درنا la promo déjà، درنا Black Friday، et هاد المرة رانا دايرين la promo، les soldes في les boutiques تاعنا. Donc نحط لكم l'affiche من هنايا، les foulards كاع راهم à 1200 و la collection راهي à moins 30%. Voilà، profitez. It's okay if I film? Okay, thank you. Car is here. Hey, hey, hey. Oh. Let me show you the inside. Ah. هما يليفريو لكم، they do the delivery for you, they deliver the car. Ils te font livrer la voiture وين ما كنتو في الامارات كامل. تخيلوا la voiture راكم حابين تكروها and it's so clean. Yay، hello.